اليوم غادي نشارك معكم دواء البرد البلغم البنات. الصدر اللي كيكون عامر هذا هو دواه. ملي تطفي الفران تكوني طيبي فيه، راه باقي عندي شويه سخون، ديريه في الطاوه ديال الفران حتى تسالي من الفران وطيبيه وتسالي وطفيه. ديري كاس ديال الفول وديري واحد المعلقه ونص ديال النافع كيف ما كتشوفوا معايا. ها هما صهدتهم دابا مزيان، غادا نطحنهم مع بعضياتهم. غادا نقي كيف ما كتشوفوا، لكن شي عويدات ولا شي حاجه، وغادا نطحنهم. بعد ما طحنت الفول والنافع غادا ناخذ معلقه كبيره على هذا الشكل، غادا نضيف عليها معلقه كبيره ديال العسل بحال هكا، ومن الافضل يكون عسل حر، وغادا نخلطها. ومن الاحسن البنات تناولوه سواء في الليل قبل النوم ولا في الصباح، ولا تناولوه في الصباح على الريق. كنتمنى تجربوها وتبارطاجيو مع الناس اللي كتعرفوهم، وما تنساونيش كالمعتاد من لي لايك لي كومونتير. ان شاء الله فيديو جديد من قناه الزيانيه.